السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ نتمنى كلشي يكون مزيان وفرحان بصحة جيدة. كما كتشوفوا معايا، جيت نوجد معكم واحد الخبيزات ديال الطاكوس. هنا كيقولوا لهم في تركيا كيقولوا لهم bazlama. كنديروا الطحين على حسب الكمية نتوما اللي بغيتو. كنديروا هنايا شوية ديال الخميره، خميره مليحه، رشو مليحه. كنديروا شي شوية ديال السكر، غير شوية. من بعد كنبداو نخويو الماء تدريجيا بشوية بشوية. كما كتشوفوا معايا خويت العجينة هنايا، ما جاتنيش في هذيك الزلافه اللي كنت دايرة باش نرتاح في العجينة. من بعد ما عجنتها ما ترخيوهاش بزاف، ما ترخيوهاش وما تخليوها يعني normal بحال اللي كتعجنوا العجينة ديال الخبز. كندلكها مزيان كما كتشوفوا معايا، دلكتها مزيان. دابا راه شفتوا غير الاخر. كندير واحد شوية ديال زيت المائدة باش هي باش كترطب معانا، حيت ما درتش الزيت في الاول حتى الاخر عاد كندير انا الزيت. كما كتشوفوا معايا كنلويها وكنخليها، كنديرها في السبيره ديالنا ونخليها تخمر على خاطرها. نغطيها بمنديل ولا نغطيها بالسلوفان، اصلا مازال الحال سخون. كما كتشوفوا معايا من بعد ما خمرت كما كتشوفوا كنقطعها على شكل كويرات. كنديرها انا كبيرة شي شوية. هذا الخبز ديال الطاكوس، هنا كيقولوا له bazlama. كما كتشوفوا معايا من بعد ما كورتهم كويرات صغارين كنخليهم يخمروا واحد شوية ومن بعد كنرجع ليهم ربع ساعة. من رجعت ليها راه كانت خمرات. هنا كنوجدوا الدلاك ديالنا، كنديروا شوية ديال الطحين، كنكونوا مسخنين المقله ديالنا، كندلكهم بهاد الدلاك هذا. كتكون المقله سخونة. كندلكهم رقاقين ماشي غلاضين، رقيقه. هذا امكانك تصوبيه مع الدجاج، مع اللي بغيتي اللي حبيتي كتديريه. هذا كما كتشوفوا معايا من بعد ما سخنت المقله ديالنا خليتها سخنات، البوطه تكون متوسطه. كنقلبها غير كطيب شوية، كنقلبها من بعد باش كتقطب معنا تدريجيا. كما كتشوفوا معايا كتنفخ على هذا الشكل. كما كتشوفوا معايا راه كندير معكم بوحده بوحده، كيجيو زوينين، كيجيو واعرين للطاكوس. ديروهم فيه، تعمروا فيهم الدجاج، الحشوه، اي حشوه بغيتو تعمروها فيهم راه كتعمروها. كنبقى تدريجيا ندير وحده، نسلب الاخرى وندير الاخرى. كما كتشوفوا معايا كيتنفخ، ها نتوما على هذا الشكل. كنبقى مقابلاهم باش ما يتحرقوناش. انا كنشارك معكم وصفات طبيعيين، اكلات. يعني من اللي كندير انايا كنشاركهم معكم، وكنتمنى منكم تدعموني على قناتي فضلا وليس امرا. كما كتشوفوا معايا انا وريتكم الطريقة كيفاش كندلكم بالدلاك، ماشي هذا ساهلين في الدليك. كندير الطحين باش ما كيلصقوناش، وكان ملي كنسالي كنفضهم من هذاك الطحين كما كتشوفوا معايا. دابا راني قربت نسالي. كما كتشوفوا معنا كيجيو على هذا الشكل، كيتطواو كما بغيتي طويهم كطويهم، كيجيو رطبين وفتيين وزوينين. نتمنىكم تشاركوهم معايا وما تنساونيش بالدعم ديالكم وحركه اشتركوا معايا في القناة باش يوصلكم كل جديد فضلا وليس امرا.